متابعينا الكرام، حياكم الله. كاس الخليج وين؟ بالبصرة، والبصرة ترحب بكم، وجبت لكم قطعة خليجية full 1 على 1، تصميم 23، ولا حد يقلدنا. ابو زوين 1 على 1. تعال صور لي القطعة، شوفوا لي الجمالية والنزاكة، ذهبي بذهبي ب off white. يجي يا شال off white همينه، قطعتين، واحدة ينفصل عن الثانية. شوفوا لي الكسرات من جوا، شوف الجمالي. هذا اول لون وهذا اللون الثاني مالته، هذا اللون الشكليتي والنزاكه. شوفوا لي الكلوش، فد شي قطعه full جمالية ونزاكه، تستفادين من عندها بشت بواحد. اذا قطعه اذا مو full، اذا مو خليجية 1 على 1، مرجوع. باعي للذهبي، شوفي لي النزاكه، شوف الترتيب، كلوش بس يم ابو زوين. قطعتين تستفادين بيها بكل شيء، متوفرة فقط بمول شنشل يم ابو زوين، ابد ما تحتارين. تحياتنا لكم، حياكم الله.